في الجلسة السابقة. ومما أنا أذكره من أهمية هذا الكتاب أن الاسم لهذا الكتاب هو الذي أثار ضجة كبرى في طوائف الباحثين والمفكرين والمؤرخين وأصحاب العقول وأولي العزم من الرجال، لأن هذا الاسم فتح بابا جديدا في مجال الفكر، حيث كان المفكرون المسلمون حتى العلماء منهم لا يتكلمون إلا عما خسره المسلمون بسبب تخلفهم عن ركب القيادة. فجاء هذا الكتاب ناطقا بعكس مفهوم وتصوير خسران الدنيا والبشرية كلها بسبب انحطاط المسلمين، كما أنه نزل كصاعقة على صنم الحضارة الغربية التي آمنت الدنيا بإمامتها. ثم هذا الكتاب يحوي في دفتيه مباحث عديدة مهمة، أنا اخترت منها باب العصر الأوروبي. أنا أدخل في صميم الموضوع، فالمحور الأول بمقالتي هو يتحدث عن مصادر الاطلاع على الحضارة الأوروبية لدى الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندوي. أنا قسمت هذه المصادر في 3 أقسام. القسم الأول يتكلم عن أسرته وبيئته. إن للأسرة والبيئة والجو أثر كبير في تكوين الشخصيات وفي تنشئة الصلاحيات والقدرات والموهوبات والكفاءات في شخصية أي فرد. فحينما نرى شخصية الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندوي رحمه الله، رأيناه تربى في بيت علم وحكمة ونشأ في تربية إسلامية، وكان هذا العصر عصر تكوين فكر الشخصية. هذا العصر كان عصرا ذا خطورة بالغة وأهمية عظيمة، حيث تجرعت الهند مرارة الاستعمار الأوروبي وطرقت بين السندان الانتداب البريطاني، فكثرت المحاولات وتكثفت الجهود لتحرير بلاد الهند من براثن الإنكليز. فكان طبيعيا أن يستخبر الشيخ هذه القوة المستعمرة ويطالعها بدقة، وقد فعل. وكذلك حينما نقرأ ونطالع كتابه عن سيرته في مسيرة الحياة، فنجد كيف كان صباه وطفولته، في أي بيئة تربى هو. هذه البيئة التي كان يتربى فيها كانت بيئة دينية علمية فكرية قيادية روحية، وكان يتكون ويكون شخصيته بأسرته للقيادة العالمية الفكرية والدعوية والإصلاحية. والمصدر الثاني عنده هو الشخصيات التي أسهمت في تكوين شخصية الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندوي. أنا أخص منهم 3 رجال: العلامة محمد إقبال رحمه الله، والسيد أبو الأعلى المودودي رحمه الله، ومولانا إلياس الكندلوي رحمهم الله جميعا. هذه الشخصيات ال3 ولا حصر فيهم أثرت في تكوين شخصية الشيخ أبي الحسن علي الحسني الندوي رحمه الله، شخصية فكرية علمية ثقافية راقية مزدهرة في مجال العلم وفي مجال الفكر والدعوة والإصلاح. والشيخ أبو الحسن الندوي رحمه الله قد كتب عن هؤلاء وأظهر إعجابه بهذه الشخصيات وتأثره بأفكار هذه الشخصيات في كتابه في مسيرة الحياة. يمكن الذي يريد التفصيل في هذا الموضوع المراجعة إليه. والنقطة الثالثة للاطلاع على الحضارة الأوروبية عند الشيخ أبي الحسن الندوي هي الكتب التي استفاد منها الشيخ. فالكتب في نظري درجة ثالثة للاطلاع على شيء، لأن الثقة
الروحية التي تكونت في شخصية الشيخ بالإسلام لم تكن بالكتب أولا، بل كانت بالأسرة وبالبيئة وبالصحبة مع الأولياء. وأما هذه الكتب التي استفاد منها الشيخ للاطلاع على الحضارة الأوروبية المتعددة مختلفة في اللغة العربية والأردية والإنجليزية، أنا أذكر بعض الأسماء الكتب التي تأثر بها الشيخ، ويعني ذكر نصوصا متعددة في كتابه ماذا خسر العالم عنها، وأبدى إعجابه بهذه الكتب والاستفادة الفكرية العقلية بها في كتابه في مسيرة الحياة. منها تصنيف ويليام إدوارد ليكي بعنوان History of European Morals. هذا الكتاب ترجم إلى اللغة العربية باسم تاريخ أخلاق أوروبا. هذا الكتاب مستند مهم للاطلاع على ما بلغت إليه الحضارة الغربية وبلغت العالم البشرية في القرن ال19 الميلادي من انحطاط خلقي وتدهور فكري. والكتاب الثاني الذي اعتمد عليه الشيخ إلى حد كبير في بحثه هذا هو كتاب C.E.M. جورج، واسم الكتاب Guide to Modern Wickedness. وقد حلل المصنف في كتابه هذا الفلسفة الأوروبية الحديثة ونقدها بحرية، فاستند الشيخ إلى ما أثبته بكثير، حيث يمكن لي أن نقول لقد بنى الشيخ صرح دلائله بشهادات الكتاب الأوروبيين، فكتاب الأستاذ جود هذا سقف هذا الصرح. وكتاب دربير Conflict between Religion and Science، الصراع بين الدين والعلم، من أهم مصادر الشيخ في معرفة تلك الحضارة. كما استفاد الشيخ من كتاب شهير لمحمد أسد الذي كان يهوديا ثم أسلم وألف كتابا باسم Islam at the Crossroad الذي ترجم إلى اللغة العربية باسم الإسلام على مفترق الطرق. فكتابه هذا شهادة ناصعة على السرائر التي لم تطلع عليها عقول المسلمين عادة لأنه من أبناء اليهود. وتأثرت عقلية الشيخ وتفكره بأسلوبه الواثق القوي الهجومي وتشريحه للحضارة الغربية وبيانه للتعارض بينها وبين الحضارة الإسلامية ودفاعه القوي المجيد عن السنة المشرفة. هذا ما عبر عنه الشيخ في سيرته في مسيرة الحياة عن هذا الكتاب. والمصادر الأخرى التي استخرج منها الشيخ الشهادات القوية واغتنى منها الكنوز الثمينة لا يمكن البحث عنها بتفصيل في هذه العجالة. العنصر الثاني لمقالتي يتحدث عن رؤيته عن الحضارة الأوروبية وعقيدتها. قبل أن ندخل في نظر الشيخ عن هذه الحضارة أريد عرض بعض الأفكار السائدة لمعالجة الحضارة الأوروبية والنظر إلى هذه الحضارة. قد يرى بعض المفكرين أن الحضارة الأوروبية هي وليدة عصر جديد ومنبتة عهد حديث. بعضهم يرون هذه الحضارة منتهى رقي علمي ومبلغ ازدهار حضاري من غير نظر إلى ماضيه. بعضهم يرون هذه الحضارة ناشئة من الإنسانية العالمية والعولمة الفكرية. والآخرون يظنون أن هذه الحضارة قامت دعائمها على العلوم التجريبية المقتبسة من الأندلس الإسلامية وبغداد العباسية. والآخرون يرون هذه الحضارة طبعة جديدة للهمجية الأوروبية الماضية ظهرت في ثوب قشيب. والنقطة الثالثة من هذه النقاط، هذه الحضارة نسخة حديثة صادقة للحضارة اليونانية والرومية القديمة. أما الاتجاهات الثلاثة الأولى فهي حصيلة فكر ناقص أو علم معوج أو تأثر أعمى أو تقليد أعمى. والأول من تلك الاتجاهات قائم على مناقضة أمر تاريخي، لأن حضارة إنسانية لا تولد إلا من بطن حضارة سابقة. والاتجاه الثاني ناتج من فكر ضئيل ونظر قاصر،
حيث غلب جانب واحد على الجوانب الأخرى التي لا تخرج أبدا عن نطاق البحث والتحقيق، وغطى غطاء المظاهر حقائق النتائج. والاتجاه الثالث ناشئ من فكر زائغ وعقل ناقص، وكيف لا؟ إن الإنسانية العالمية لافتة باهرة وعنوان خصب، والعولمة الفكرية خديعة ماكرة يصطاد بها الضعاف من رجال الأمم والأقوام. والاتجاه الثالث لا يخلو من صحة وصدق لا يجوز للمؤرخ أن يتغافل عنه، وقد اعترف به المفكرون الأوروبيون والمؤرخون الغربيون. ثم أنا أذكر أن هذا الاتجاه الثالث الاتجاه الرابع الذي يتكلم عن العلوم التجريبية التي استفادتها الحضارة الأوروبية من الحضارة الإسلامية القديمة، لم يعتني بها الشيخ أبو الحسن الندوي في هذا الكتاب، فأنا أذكرها في الأخير. أما الاتجاهان الأخيران